السلام عليكم وصحة فطوركم. الحلقة تاعنا اليوم على الجامعة الجزائرية. حنا les Algériens كي نجيبو الباك فرحة كبيرة نقلبوها بالشطيح. بصح غير تخلص الفرحة تبدا المصيبة تاع les inscriptions. تكون تحلم في la liste تاع les choix تاعك تلقى مدرسه عليا، مدرسه وطنية، كاش ما حاجة فيها هندسة، كاش حاجة فيها طب. احلم حبيبنا احلم، مدوا لك غير les choix اللي ما تحتاجهمش واللي ماكش راح تخدم بهم، علم الارض، علم البحار، علم الفضاء. وللاسف الشديد انت تخير حاجة بصح هما يبعثوك حاجة واحدة اخرى كاع. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. وباش تروح للجامعة لازم لك وسيلة نقل يسموها النقل الجامعي، الكوس. والله يا انت الكوس خادم هكذا. مكبسين فوق بعضنا تقول سردين، وانت يا في الكوس هذاك مع الغاشي هذاك وكلش t'imagines الجامعة اللي راك رايح ليها خادمه هكذا. اصبر اصبر حبيبنا اصبر. الجامعة الجزائرية تاعنا يا حبيبنا في الصيف تشعل فيها النار وفي الشتاء تغرق. هذا كاش طالب جامعي حل شعل النار هنايا. قلت لك l'Afrique صعيبة ما امنتنيش. المدارس باظت يا جدعان. وغير تدخل للجامعة تاعك ت remarquer بلي كاين بزاف les étudiants، وفي les étudiants هذوك كاين انواع. النوع الاول اللي ت remarquer يا حبيبنا هما هذوك les étudiants اللي تلقاهم رافدين دايما جيتاره وين يصيبوا الحشيش يتمرغوا ويبداو يغنيو، tellement اللي يحبوا الغنى والشطيح والرديح تحب تقول لهم هكذا اتكل على الله واشتغل رقاصه يلا. النوع ال deuxième هما الاخوة. كاين واحد الاخوة ما شاء الله علم وعمل حتى تشاهى فيه، بصح كاين واحد الاخوة الاسلام في جهة وهما في جهة، وكان تتبعهم يصرى لك هكذا. اخ شريف، الحكومة حكومة كافرة فاسقة وداعرة. يعني انت معانا؟ طبعا معاكم. مستعد تنفذ كل اللي هنقول لك عليه؟ رقبتي انا من ايدكم دي ايدكم دي. يعني مش خايف من الحكومة؟ انا ما خافش غير من ربنا سبحانه وتعالى. قلبك عامر بالإيمان. لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. نوع ال troisième هما la tchétché، هذوك اللي يهضروا غير بال français ويروحوا غير les restaurants ويجوزوا les vacances في l'étranger، هذوك غير تشوفهم من بعيد جاي تحكمك la tension تاع العينين، قبل ما يهضر معاك تحب تقول له هكذا اخطيني يا جدي ما اخطيني وجابك لي اخطيني. ما عليناش، تحوس على كلاستك وتدخل تقرا، انت يا كي تقرا وتخرج الناس كاع حاطاتك راك فاهم راك الله الله، بصح انت كي تخرج تخرج هكذا. ديوان الصالحين على ربي والوالدين. تقرا ومن بعد تلحقك 12 الجوع تحب تروح تفطر، عم بالك بلي ال resto تاع الجامعة الجزائرية كيما الحج غير لمن استطاع اليه سبيلا. يجوزوا لي يامات وانت على الحالة هذيك ويلحقوا les examens، وانت tant que ما كنتش تفهم تسمى automatiquement ما راكش راح تخدم، وتخرج من l'examen هذاك وتتلاقى بالشيخ تاعك تحب تقول له هكذا نوكل عليك ربي على اللي عملته فيا. واصعب نهار في حياة les étudiants هو l'affichage، وتكون الصدمة قوية. كانت قوية كانت قوية كانت قوية كانت قوية. وما كاش حاجة تشفع عليها في حياتك الدراسية قد ما نهار تروح انت وحبابك les étudiants لل prof وتحلوه باش يعاونكم ويدير لكم هكذا. كبرنا هذه تربيه على حشمه. كمل قرايتك في la fac وتقول دوكا تهني دوكا نخدم بالدبلوم تاعي بقدري وكلش. اصبر حبيبنا، كاين زوج عفايس، يا تخدم حاجة ما عندها حتى علاقة بدبلومك. هيا 5000 البطيخ الحبة، هيا 5000، هيا 5000 البطيخ. يا ما تخدمش كاع تخلص عليك هكذا. هكذا وصلنا la fin تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم. الا ما على بالكمش الجامعة الجزائرية كلاسات l'avant-dernière في l'Afrique، اسمها الموزمبيق خير منا، والجامعة الجزائرية هي الوحيدة في العالم اللي تنطبق عليها جميع الاسماء تاع المسلسلات التركية. سنوات الضياع، الحلم الضائع، الاجنحة المنكسره، دموع الورد، ربي يسقم الاحوال وخلاص. انا ما بقى لي غير نقول لكم ربي يهنينا ويهنيكم وصحة سحوركم وسلام. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات.